لكل إخواننا المربين الذين يعانون من الدود في الأكل ووجود اليرقات داخله، يجب عليكم عند شراء أي أكل من الحبوب ووضعه تحت أشعة الشمس لمدة ساعة أو نصف، حتى يجف جيدا ولا يبقى تحت الرطوبة، وهكذا لا تتكون فيه اليرقات والديدان التي يعاني منها الكثير. وبعدها تضع معه 2 فص ثوم. تقطع لقطع صغيرة مع ملعقة زيت زيتون إن وجدت، وتخلطه مع تلك الحبوب التي وضعت تحت أشعة الشمس، وسوف ترتاح من مشاكل يرقات وديدان الحبوب بشكل نهائي، حتى وإن بقيت الحبوب مخبئة إلى مدة طويلة. وهذه طريقة مجربة أيها الإخوان المتابعين.